كاملين شفنا داك الفيديو ولا داك ال concept ال cringy ديال ال blind dating اللي بغاو يديروه في المغرب، والدريه اللي شاركت فيه خلقات الجدل بواحد الصايه قصيرة بزاف. الدريه كانت غاده لهولندا حسب المصادر، ومهم شدوها البوليس، دوزوها مع المراقبة ولا ما باش يدويو معاها. وهذا الشيء هذا خلى واحد الفئة ضامنوا معاها. من حقهم حتى انا نضامن معاها، ماشي حيت دارت هذاك الشيء ولا حيت باغي كاع الدريات يلبسوا الصايات، mais تتجيني هنا فين كاين الفرق ما بين وقيلا كاين المغرب وكاين Morocco. كنشوفوا حنا ال content في ال social media كامل، والدريات في تيك توك معرين على الهردوسيه ديالهم ولا لابسين الحوايج وتيديروها وباغيين السبع وباغيين شناهو. ما عمرنا سمعنا باللي البوليس مشاو شدوا شي واحد ولا جابوه تحت المراقبة على هادشي هذا. ما يمكنش غير حيت هاد الفيديو هذا مشى viral هذيك الدريه غادي تشدها تحت المراقبه. وباي حق؟ ملي غادي تشدها نتايا ما غاديش تعالج هذا المشكل.